وتقول اقول اشعار. هما ثلاث كلمات، نعم اكيد طبعا، وطول ما فيه جبنه فرعون بيتفرعا، والشعر اصله جبان، اللي يقوله جبان واللي يعيده جبان. قلنا بلاش نكتب والحرب اولادنا، قالوا حرام والنبي خلولنا اولادنا، خايفين على عيالهم بالجنه ونعيمها، شفتوش خيابه وهم، الاسم رجاله والاسم عندنا دم. دي ام موسى المره، المره خافت على ولدها رمته في قلب اليم، واحنا بنتسولج واحنا بنتعولم بنتعولم وبنتشوي قرارات تطلع قراراتنا صورة جماعية على صفحة الجرنان. يا مشجع الفرسان، همست في ودني بحبك، همست في ودني بحبك، كان جسمها مفرود والخمرة عمياني، وبياض ايديها كان بيزعج لما تعدل شعرها، الواد بيعرج من الرصاصة اللي في رجله، شدت حزام الروب وبانت زي شيء معرفش شعري يوصفه، كانوا العساكر قربوا، والواد متبت على الحجارة اللي في ايديه. مدت ايديها وقفت كل الساعات، صوت الكاسيت نبهني اني في شقتي، كانوا العساكر قربوا بيقربوا بيقربوا، والواد متبت على الحجارة اللي في ايديه. وقعت قزازة البيرة من ايدي على طرف السرير، الواد صرخ في مخبأه، فتلفتت قلقانة خايفة للجرح، جريت على الصوت العساكر، وابتدى صوت الرصاص يملى الجبل. دورت عندي في الدولاب على حاجة تنفع لجلي تتحزم لي بيها، ما التقيت غير شال اخويا اللي اتقتل تحت الجبل، كان برضو يعرج لما يمشي من الرصاصة اللي في رجله، وكان متبت على الحجارة اللي في ايديه. مين اللي خانك يا وطن؟ قلعت حلقها لما عورني في رقبتي وحطته جنب السرير، نامت على الارض العساكر لجل تسمع دبة الواد اللي لسه مستخبي، اتكسف صخر الجبل من وقفته، هيج رماله على العساكر. سامحيني يا وحدك، ما اقدرش اعيش هارب، أنعس في حضن الكيف والرملة في الصحراء واقفة وبتحارب. أعطوني عاما تقريبا لأجيد اللغة العبرية، فجاري في وطني هذا أخجلني صدقا أن أكتب شعرا باللغة العربية.